السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لابارتي 4 اللي غادي نشوفوا فيها الميليو دان سيغمون. دونك في لا فيديو اللي فات شفنا الينيومون تاع دو 3 بوين، شفنا البروبريتي من بعد ابليكينا لهاديك لا بروبريتي. في هذا الفيديو قلت غنشوفوا الميليو دان سيغمون، غادي نشوفوا فيه ديفينيسيون، من بعد غندوزو للبروبريتي، غنديروا كذلك لابليكاسيون، وغنديروا ديك البروبريتي كاركتيرستيك دو ميليو دان سيغمون، وغنديروا ليها ديمونستراسيون. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نديروا البروبريتي دي ميليو دو كوتي دان تريونغل، غنديروا ليها ديمونستراسيون، ومن بعد غادي نابليكيو هاد البروبريتي هادي. اذا نرجعوا عندنا الميليو دان سيغمون. اذا هنا غنديروا نبداو بديفينيسيون. ديفينيسيون تاع شنو هو الميليو دان سيغمون. دوك غناخذوا تما قالوا لنا في الديفينيسيون سوا ا بي ان سيغمون. دوك غناخذوا واحد السيغمون كيلكونك، ها هي ا بي، مزيان. دونك هاد ا بي هادي راها سيغمون، قطعه، مزيان. قالوا لنا اون دي كو لو بوين اي هو لو ميليو دو سيغمون ا بي سي لو فيكتور اي ا بلس اي بي تيغال فيكتور نول. دونك اول حاجه هنايا غنمشي نشوفوا ديك لي ميليو فين كاين. دونك باش ندير الميليو اش غندير؟ غناخذ على البيكار، غنحاول ناخذ واحد المسافه اللي كبر من المنتصف. دابا هذه كتبان لي راكبه المنتصف، مزيان. نمشي بحال هكا. دونك الا بغيت تحدد شي الميليو تاع السيغمون، هذه هي لا ميثود، مزيان. دونك غنمشي لهاد لي بوين اللي حددت هنايا، هاد البوين مع هاد البوين. دونك الميليو تاع السيغمون هو هذا، ناخذو هنا اي. دابا السؤال هو فوقاش غنقولوا بان اي راها الميليو تاع السيغمون. دونك لا ديفينيسيون اش كيقول لنا؟ غنقولوا بان اي دابا جيومتريكمون راه اي هو السيغمون. دابا كيفاش غنمونطريوها الجبريكمون؟ يكفي ان دونك اي كنقولوا بان اي راه ميليو دو ا بي. لا ا بي انا كنقصد السيغمون فوقاش سي. قالوا لنا تمايا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا الا كان اي ا بلس اي بي اتيغال فيكتور، اشنو كدير؟ كتمشي كناخذوا داك الميليو كنديروا اي وحده من هادو، هنا سبقنا با، دونك اي ا بلس اي بي تيغال فيكتور. ندوزو للبروبريتي. دونك الا كان هادشي صحيح اش غنقولوا انا داك راه لو بوين اي، هاد البوين هادي. دابا انا عندنا 3 تاع لي بوين، عندنا اي كتعاود وعندنا اي و بي. دونك اش كنقولوا بان هذيك اللي كتعاود اشنو راه الميليو تاع الاخرى. يقدر نقولوا هذا هو ديفينيسيون، ولا نقدروا نقلبوا هادشي، نقدروا نديروا ا اي بلس بي اي تيغال فيكتور نول. غير ديك الميليو خص يكون بجوجهم في لوريجين، ولا بجوج في لي فيكتور بجوج يكون في ليكستريميتي. بحال هنا حطينا اي في ليكستريميتي تاع هادي، وحطينا اي في ليكستريميتي تاع هادي. هي هذاك الميليو هي غيتحط بجوج في لي روجين بجوج، ولا في ليكستريميتي في جوج تاع لي. دونك يقدر نقولوا هادي ولا هادو راه بحال. مزيان. ندوزو دابا لا بروبريتي. دونك سوا ا بي ان سيغمون، ها هي نعاودو نرجعو هنا، ها هي ا بي ان سيغمون. قالوا لنا اذا تبعوا معنا هذيك البروبرتي بحال غندير لها ديمونستراسيون. دونك اون اي ميليو، هنا كاينه سياك نقدروا نديروا سي سولمون سي من اخر. الا كانت هذه صحيحه راه غنقولوا بان اي هو الميليو، والا كانت اي هو الميليو دونك راه هذه غتكون. دونك هذه نقدر نديروا فيها سي سولمون سي. دونك اي ميليو du AP فوقاش si seulement c'est d'après la définition. Donc IA plus IB تيغال فيكتور نول. ها هي جبتها من هادي، مزيان. دونك سي سولمون سي شنو قالوا لنا في ديك الاولى؟ قالوا لنا بان اي تيغال اي بي. دونك شوفوا معايا، الا ديت هاد اي ا لهاد الجوج، دوك غتولي عندنا اي بي
ايكال شنو موان اي ا. مزيان سي سولمون سي دوك غتولي اي بي. دوك هنا الا بغيت نحيد الموا غادي نقلب دوك غتولي عندنا ا اي. دوك عندنا ا اي كتساوي اي بي هي ديك الاولى. ها هي ا اي كتساوي اي بي راه هي هادي نيت. يقدر تجيب هادي لهنا ودي هادي لهنا راه بحال بحال. اولا اش قالوا لنا نقدروا تكون هادي اولا نرجع لهنا ونكمل. دونك سي سولمون سي اشنو قالوا تما ا بي. دوك اش غندير هنا غنمشي هنا ندخل ا. دوك دابري هادي هي لا ديفينيسيون كنكمل. دوك غتعطينا اي ا بلس اشنو غنمشي هنا غندخل شا. دوك غتعطينا اي ا بلس ا بي تيكالا فيكتور. اشنو درت هنا اشنو درت اي ا ها هي هنايا دخلت شحال دخلت ا. دوك غتعطينا اي ا بلس ا بي. مزيان دونك سي سولمون سي اشنو هي دي هي جوج اي ا تيكالا جوج اي ا بلس ا بي تيكالا فيكتور نيم. هنا شنو عطاونا هنا عطاونا ا بي. دونك هنا نخلي ا بي لا جي وغتولي هنا موان دو اي ا. من اخر سي سولمون سي غتعطينا ا بي تيكالا الا بغيت نحيد هاد الموا يكفي انني نقلب الفيكتور. دوك غتولي جوج ا اي. دونك البروبريتي غتكون غيكون اي هو الميليو تاع السيغمون فوقاش الا كانت هادي ها ولا هادي بحال بحال. هذه هي لا بروبريتي. وشنو كاين تما سي سولمون سي بمعنى اخر الا كانت اي الميليو تاع ا بي غتكون هذه صحيحه. والا كانت هذه صحيحه عندي الحق نقول بان راه الميليو تاع ا بي عاوتاني. الا كانت اي الميليو تاع ا بي بمعنى اخر شنو هو المعنى تاع ديك سي سولمون سي. الا كانت اي الميليو تاع ا بي غادي تكون هذه صحيحه. والا كانت هذه صحيحه عندي الحق نقول بان راه هذيك الاي راه هي الميليو تاع ا بي. مزيان ندوزو لابليكاسيون نحاولوا نابليكيو هادشي. ندوزو ناخذ ورقه جديده ها هي ونبداو لابليكاسيون تاعنا. مزيان دوك قالوا لنا تما سوا ا بي سي ان تريونغل. مزيان قالوا لنا ان تبعوا معايا في لابليكاسيون سوا ا بي سي ان تريونغل. مزيان عطاونا لي 3 بوين هنايا ام ان اي بي سون 3 بوين تيل كو عطاونا لو فيكتور ا ام ايكال 2 sur 3 لو فيكتور ا بي اي لو فيكتور ا ان ايكال 1 تيير لو فيكتور ا سي. يعطاونا اي ا بي لو فيكتور ا بي ايكال ا بي لو فيكتور ا بي موان 1 تيير بي سي. قالوا لنا هنا في بروميير كيسيون سون كونستروير لا فيغور بمعنى اخر بلا ما تنشئ هاد لي دوني هادو مونطري هادشي. مزيان دونك بلا ما ننشئو بلا ما تنشئ تما داك الفيغور تما. دونك 1 قالوا لنا سون كونستروير مونطري كو. دونك اش غنديرو هنا مونطرون كو اشنو غنمونطريو بان لو فيكتور ام ان بلس لو فيكتور ام بي égal à moins de AM plus AN plus AP. مزيان هنا ديما ملي يقولوا لنا مونطري كو اكس égal à y بارمي لي ميثود اللي كاينين هي تنطلق من اكس وتبقى غادي تحاول توصل لاي ولا تنطلق من y وتحاول توصل اكس. انا غنطلق من هذه قلنا شنو قلنا دوك غنطلق من هذه ونحاول نوصل هادشي. قلنا ام ان بلس ام بي تيكا. نشوفوا اشنو خصني باش نوصل لهنا. شنو خصني هنايا خصني ا ان هنا عندي ان. دوك يقدر نمشي ندخل هنايا ا ونوتيليزون شال. دوك عطينا هنايا غنمشي لهادي وغندخل ا ونوتيليزون غولاسيون دو شال. دوك عطينا ام ا بلس ا ان. مزيان اشنو عاوتاني خصني هنا خصني ا بي وهنا عندي بي. دونك غنمشي لهنايا وغادي نونطري هنايا ندخل ا اون يوتيليزون شال. دونك غاتعطيني بلس ام ا. علاش بالضبط ا لان انا خصني هنا ا بي وهنا عندي بي. دونك غنمشي ندخل ا بلس ا بي. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. هنا عندنا ام ا بلس ام ا هي 2 ام ا وهاد ا ان او بي هي لقيناها. دونك بلس ا ان بلس ا بي. مزيان هنا ما قالوش ليا ام ا قالوا ليا
ام. دوك اش غندير؟ غنمشي نقلب هادي، غير هو ملي تقلب شي فيكتور خرج واحد الموان، اذا دونك خرجنا مو، دوك غنقلب الفيكتور. دوك حنا مونطرينا هادي، دونك انطلقنا اونلا، الوغ انطلقت من هادي وصلت لهادي، هي هادي. دونك ام ان ما درنا والو، ساهله الرياضيات. خدام ماشي تجينا وتبقى تفلسف، راه باين هادشي. عندك هنا ا ان غتدخل هنا ا، وعندك هنا ا بي وغتدخل هنا، صافي. وغدير الحساب وغتوصل هنا واحد الوقيته غتلقى هنا راه عندك ام ا وهنا عندك ا ام. دونك علاش؟ لان عندنا هادي صحيحه، عندنا هنا ام ا اتيكال ا موان. الا بغيتي تخرج شي موان يكفي انك تقلب ليكستريميتي مع لوريجين، ولا لوريجين مع ليكستريميتي بحال بحال. دوك تعطينا شنو؟ ا ام، ومع ديك الدو غتبقى ديك الدو، صافي. هي ام ا كتساوي موان ا ام. الوغ دوك حنا مونطرينا هاد اللي قالوا لنا مونطري. مزيان، ندوزو للدوزيام كيستيون. قالوا لنا في الدوزيام كيستيون montrer que MA est le milieu du segment NP. Montrons que لنبين أن montrons que M là est le milieu تاع شنو؟ du segment. دونك ملي ندير هنا المعقوفات بلا ما تكتب سيغمون، راه باينه سيغمون ان بي. اوكي مزيان. سيتادير اشنو هي الديفينيسيون تاع هادي؟ نرجعوا للديفينيسيون. الديفينيسيون تقول لك هذاك الميليو. دونك هنا عندي اي هو الميليو. شنو هو الميليو عندي في هذه الحاله؟ هو ام. دونك غنمونطري بان ام البوان الاولانيه بلس لو ميليو ام بي ايتيكال ا فيكتور. الا مونطريت هادشي صافي، راه اشنو هي هادي الديفينيسيون تاع هادي؟ غنقولوا بان ديك البوان اللي كتعاود، هذيك البوان اللي كتعاود ام هذيك اللي كتعاود هي الميليو تاع السيغمون تاع اللي كتكون من دوك لي بوان اللي ما كيتعاودوش. دونك غنقولوا هنا الا مونطريت هادي، راه درت هنا سيتادير من اخر هادي راه مونطري هادي، خصنا نمونطريوها مونطري هادي. اوكي دونك غنمشيو نمونطريو هادي، غنطلقوا من هادي ونحاولوا نوصلوا للفيكتور نول. ممكن ما تنساوش هادشي، ما تنساوش راه مونطرينا هادشي. دونك غنحاول ننطلق من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون شنو؟ ام ان بلس ام بي. دابا غنطلق من هادي ونوصل لهادي، ولكن ما تنساوش هذا راه مونطرينا هادي. اوكي دونك هي موان دو ا ام بلس ا ان بلس اب. مزيان. دابا كيفاش غندير نوصل للفيكتور نول؟ واحد السؤال ساهل. السؤال شنو هو؟ واش استعملت هاد لي زيكاليتي اللي كاينين هنا؟ واش استعملت هادشي؟ هاد ا بي كتساوي ا ان كتساوي، مازال ما استعملت هادشي. دونك هادي هي الوقيته تاعو، اخر سؤال. دونك ضروري خصني نستعملهاش، مازال ما استعملتهاش. دونك غنمشي هنا غنعوض ا ان بداكشي اللي كتساوي، وغنعوض ا ان وغنعوض ا بي. اوكي دونك ايتيكالا هادي ايتيكالا. نرجع شويه هناش لان خصني هنا ليسباس بزاف. يلا موان 2 هاد موان 2 ها هي. وشنو هي ا ام؟ ردوا لنا شنو هي ا ام؟ هي 2 سور 3 ا بي. هادي منين جبتها؟ راه كاينه في لي دوني في لابليكاسيون هادي. غنمشي عاوتاني نعوض ا ان دونك بلس، وغنمشي نعوض اشنو هي ا ان؟ هي 1 تيير 1 سور 3 ا سي بلس وشنو هي ا بي؟ هي ا بي موان 1 سور 3 بي سي. شحال خصنا نلقى؟ المهم هاد العجبه خصو يعطيني الفيكتور نول. يلا دونك شحال عطاتنا هادي؟ مزيان. دونك 2 موان 2 هي 4، دونك هي موان 4 سور 3 ا بي. مزيان بلس هاد ا بي دي نسبقها هي بلس 1 تيير ا سي موان 1 تيير. ولكن ردوا هنا ما كايناش بي سي، وهنا كاينه عندي ا بي وعندي ا سي. غنمشي هنا وغندخل، ردوا البال هاد بي سي هادي غندير هي بي ا بلس ا سي. شنو درت هنا؟ درت شال من هنا لهنا، درت شال. مشيت لهاد بي سي هي بي ا بلس ا سي. ردوا البال ضروري خصك دير هاد لي بارونتيز، ضروري من لي بارونتيز ما درتيهمش راك زلقتي.
علاش؟ لان هاد موان ان انتيغ راه مضروبه في البي سي كامله، دونك الا ما درتيش هنايا غتصدق عاطيها غير للبيئه، لا راه خصك تعطيها حتى الاصل من اخر، خصك دير لي بارونتيز. يلا تبعوا معايا، عندي هنا ا بي وعندي ا بي، غندي نفاكتوريزي بها، غتبقى لنا شحال؟ غتبقى لنا موان ان سور 3 بلس ان. علاش؟ لان هنا كاينه مضروبه في ان. علاش؟ لان ا بي هي ان فوا ا بي. دونك ملي غادي نعمل بها انا غتبقى لنا موان 4 سور 3 وهنا غادي تبقى الان، هاد الان هادي مزيان بلس شنو 1 سور 3 ا سي. ودابا نفاكتوريزي نبدا نديفلوبي ديك ان تيغ. دونك عطينا ان موان ان تيغ بي ا موان ان تيغ ا سي. مزيان، عندنا هادي هي هادي، عندنا البلوس الموان، دونك عطينا فيكتور نول. هنا نكالكوليو هادي، هنا غادي نحاولو دونك موان 4 سور 3 بلس 1 هي شنو؟ هي موان 4 سور 3 بلس 3 سور 3. رجعت ديك الان هنا، رجعت الدينوميناتور كومان. دونك عطينا موان 4 بلس 3 هي موان ان 3، هي من اخر موان ان تيغ. دونك عطاتني موان ان تيغ تاع ا بي موان ان تيغ تاع شنو؟ تاع بي ا. اوكي مزيان. شنو هي هادي؟ ردوا البال هنا، غنمشي نقلب هادي، ولا يقدر نديرو نفاكتوريزي ديك بموان ان تيغ. دوك عطينا شنو؟ الا فاكتوريزيتي بموان ان تيغ غتعطينا هنا، الا فاكتوريزيتي بهادي شحال تبقى لك؟ غتبقى لك ا بي، وإلا فاكتوريزيتي بهاد موان ان تيغ غتبقى لنا بلس بي ا. وشنو هي هادي؟ هي موان ان تيغ اشنو؟ ا بي بلس بي ا هي ا دابري شال. عندي هنا البي البي دونك تعطينا ا. دونك هي شنو؟ هي موان ان تيغ فيكتور نول. هادي ا راهي فيكتور نول. وشنو هي موان 3 فوا فيكتور نول؟ هي فيكتور نول. ولا يقدر توصل لهنا ميثود اخرى، يقدر توصل لهنا وتقلب هادي. دونك الا قلبتي هنا، الا قلبتي المتجه غطير ديك الموان، دونك غتولي ان تيغ اشنو؟ بي ا. علاش تيرت هاد الموان؟ لانني قلبت المتجه موان ان تيغ بي ا. هنا هنا متجهه ناقص نفسها هي فيكتور نول، غير ما ديرش زيرو. بالنسبه لي فيكتور ما كتعطينا الزيرو، كتعطينا فيكتور نول. دونك هي توصل هنا وتكمل الفاكتوريزي ودير شا، ولا توصل غير هنا تقلب غتعطيك هذه مو هذه هي فيكتور. شوف اللي عجبتك. مزيان. دونك لقينا بان هادشي تيقال فيكتور. انا انطلقت من هذه ولقيت هذه. دونك ولا بار سويت اش نقول؟ ام شنو هو ام؟ اي لو ميليو. انا لقيت ام دونك هي الميليو تاع السيغمون ام بي دو سيغمون ام بي. نتمنى تكونوا فهمتوا لابليكاسيون. دابا غندوزو ليك لا بروبريتي كاركتيرستيك دو ميليو دان سيغمون. مزيان. دونك ندوزو ليك propriété caractéristique du milieu شنو d'un segment. اوكي مزيان. شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا سواء بي ان سيغمون دو ميليو اي. دونك عطاونا اي. دونك نبداو. شنو كاين تما؟ هاد البروبريتي هادي غادي نحاول ندير ليها ديمونستراسيون. ها هو ديمونستراسيون. دوكا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا سواء بي ان سيغمون دو ميليو دو ميليو شنو؟ دو ميليو اي. قالوا لنا هنايا بان بوغ توت بوين ام دي بلون خذ الام فيما عجبك، ديما هذه كتكون صحيحه. دونك اون شنو؟ اون اي هو شنو؟ هو لو ميليو، هو لو ميليو تاع دو سيغمون ا بي.
هادشي عندنا في المعطيات دي بلون. مزيان. وهاد البوان هادي كيلكونك خذها فيما يعجبك. مزيان. شنو خصنا نمونطري؟ اذا قالوا لنا هنا بان اون 2 ام اي يتيغال ام ا بلس ام بي. دونك هذه غتحاول تحفظها. وشنو غنديروا ليها دابا؟ غنحاولوا نديروا ليها ديمونستراسيون. مزيان. تبعوا معايا. قلنا شنو عندنا في لي دوني؟ قلنا اي مالها اي عندنا اي هو الميليو تاع ابي. مزيان. عندنا اي هو الميليو تاع ابي. دابا هنايا اش غنديرو؟ كاين اللي غيمشي يستعمل هادي الور هادي من بعد. كاين اللي غيمشي يستعمل ديفينيسيون. دوك غتكون عندنا اي ا بلس اي بي تيغرا فيكتور نول. وكاين اللي غيستعمل هادي وكاين اللي غيستعمل هادي. كلهم صح. كلهم نقدر نعتبروا هادي حيت هادي راه هي هادي وهادي راه هي هادي وكاملين راه بحال السون تيكيفالون. هادي وهادي ولا ديفينيسيون هادو كاملين بحال كلهم نقدر نعتبروهم هما الديفينيسيون تاع الميليو دان سيغمون. دابا فينا اللي غتنفعنا؟ شنو عطاونا هنا؟ عطاونا 2 ام اي 2 ام اي. دوكا شنو وحده غنستعملو في نظركم؟ دونك استعمل اللي يعجبك. غتكملها تبقى غادي توصل لهادي. خصك تبقى غادي معاها توصل لهادي. اوكي. دوكا اش غنمشي ندخل انا؟ غنمشي نستعمل الديفينيسيون. دونك قلنا الور شنو؟ قلنا اي ا بلس شنو؟ بلس اي بي شنو ايتيغال فيكتور نول. مزيان. الور هاد الور هادي غنرجع لنا. الور اشنو خصني باش نوصل لهادي؟ شنو عندي هنا؟ عندي ام ا و ام بي و ام اي. المهم عندي ام ا. عندي هنا خصني ام ا وخصني ما. دوك اش غندير؟ هاد البوين هادي خذها فيما عجبك. خذها فيما عجبك. دوك اش غندير هنا؟ انا تبعوا معايا باش تفهموا مزيان. قالوا لنا نديروا الشكل باش تفهموا شنو واقع. قالوا لنا خذوا ابي. ها هي ابي. نمشيو نقلبوا على الميليو تاعها تقريبا كاين هنا. صافي. دونك هذه هي ابي. اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا خذوا ام فيما عجبك. خذ ام فيما عجبك. هنايا في هذه الورقه هذه خذها فيما عجبك. سوا ام ان بوين كيلكونغ دو بلون. خذها فيما عجبك. خذ ام فيما عجبك. صافي. في المثال اللي خديت انا غنسيبوزيو هنا. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان هاد الفيكتور هذه ام اي ام اي. قالوا لنا جوج منها من اخر ناخذوا منها جوج. دونك ها هي ام اي تقريبا غادي تكون جوج هنا غير تقريبا. صافي. دونك ها هي ام اي. ها هي جوج ام اي. دونك هاد الفيكتور كامله من هنا هنا هذيك هي جوج ام اي. قالوا لنا بان هاد الفيكتور شنو كتساوي؟ كتساوي ام ا. فين هي ام ا؟ هي هذه هي ام ا. ها هي ام ا وغادي ناجوتيو عليها ام بي. ناجوتيو عليها ام بي. هذه هي ام بي. دونك هاد الفيكتور هذه راه غتكون كتساوى مع هاد. شتي هاد الفيكتور هادي ام بي راه هي هادي. علاش؟ لان عندنا ميم سونس ميم ديريكسيون. علاش؟ لان لي سيبور سون باراليل. واش عندنا اخرى ثاني؟ عندنا ميم نورم. قالوا لنا بان هاد ام ا هذه هي ام ا وهذه هي ام بي. دونك اشنا هي ام ا بلس ام بي؟ هي جوج ام اي. دابا هذه اللي خصنا نمونطريو هنا. دونك الوغ شنو غنمشي ندخل هنا ام. قلت دونك عطينا ام ا اي ام بلس ام ا. مشيت لهادي دخلت ام وغنمشي عاوتاني هنا وغندخل ام. دوك تعطينا اي ام بلس شنو بلس ام بي تيغرا فيكتور نول. الوغ شنو عندنا اي ام غنجمعهم هي جوج اي ام ياك بلس ام ا بلس ام بي تيغرا فيكتور نول. الوغ شنو قالوا لنا تما ام ا بلس ام بي. دوك هادو ما نقيسهم. شنو غندير؟ ام ا بلس ام بي يتيغال غنهز هادي وغندير الجهه الاخرى. هادشي هذا غندير الجهه الاخرى. دوك تعطينا موان شنو اي ام. علاش درت هاد الموان؟ لان ديتها الجهه الاخرى خصني نقلب. الوغ شنو دونك ام ا بلس ام بي
الا بغيت نطير هاد الموا اش غندير؟ غنقلب المتجه. دونك الا عندك شي متجه فيها الموا بغيتي طير ديك الموا يكفي انك تقلب هنا لوريجين مع الاكستريميتي ولا الاكستريميتي، دونك غتعطينا جوج ام اي. الور اشنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا هادي تيقال هادي، دونك يقدر تقلب هادي صافي. دونك جوج ام اي هادي ها هي كتساوي شنو؟ ام ا بلس ام بي. هاد القاعده هادي كتسمى لا بروبريتي كاركتيرستيك دو ميليو دان سيغمون. قلت في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو البروبريتي دي ميليو دو كوتي دان تريونغل. الا عجبك هادشي اللي كندير ما تنساش تابونا في لاشين، بارطاجي مع صحابك، وما تنساش دير جيم لا فيديو. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.